السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للفيديو نشوفو لا كوريكسيون دي زيكزارسيس دي مانيير étincelle. Exercice 5, 6, 7, page 27 sur la leçon 1 et 2. La leçon 1 quelques matériaux utilisés dans la vie quotidienne أي بعض المواد المستعملة في الحياة اليومية. La leçon 2 c'est la constitution de l'atome et les ions مكونات الذرة والأيونات. بالنسبة للمستوى السنة الثالثة إعدادي مسار دولي. Exercice 5. Classer les ions. Classer les ions suivants selon les propositions du tableau ci-dessous. عندنا هاد المجموعة ديال الأيونات، أيونات موجبة وأيونات سالبة. عندنا الكاتيون وهادو لي زانيون، لي كاتيون بوزيتيف ولي زانيون نيجاتيف. حنا بغينا لي زانيون ولي نيجاتيف. كاين لي مونو اتوميك وبولي اتوميك اللي عندهم ان سول اتوم، هنا عندهم انسومبل دي زاتوم. مشيو لي زانيون، نقلبو على لي زانيون شكون هما لي سول اتوم، هو هذا اس دو موان اي سي ال موان. شتي هنا عندهم ان سول اتوم اس، هنا سي ال كلور، هذا لو سوفر. بولي اتوميك اللي عندهم اش انيون وهما نيجاتيف، عندنا اش او موان وعندنا اش سي او موان، عندنا دو. مشيو للكاتيون، الكاتيون سون بوزيتيف. لي مونو اتوميك عندهم ان سول اتوم هو سي اي دو بلس اش بلس و سي اي دو بلس. كاتيون بولي اتوميك، بولي اتوميك هو موجب ولكن تكون من عدة ذرات. إذا عندنا ان اش 4 بلس و اش 3 بلس، ان اش 4 بلس و اش 3 او بلس. Exercice 6. L'atome de l'aluminium. On donne la charge élémentaire E égale à 1,610 à la puissance moins 19. Premièrement, citer le nom des différents constituants de l'atome. On a déjà fait que l'atome est constitué de le noyau et les électrons. Les atomes les constituants de l'atome sont le noyau et les électrons. Parmi les espèces chimiques atomes, ذرة، إلكترونات إلكترون، نويو نواة، والأيون والإيون والموليكول جزيئة. lesquels sont des électriquement neutres. شكون هما اللي محايدة بالنسبة كهربائيا وشكون هي اللي لها شحنة كهربائية. يعني شكون هما اللي ما عندهمش شحنة، وهما الأتوم والموليكول، هادو ما عندهمش الشحنة. إذن بينما l'atome et la molécule sont chargés électriquement neutres، ما عندهمش لا شارج. بالنسبة l'électron, noyau ou l'ion عندهم charge. إذن le noyau et les électrons et les ions sont chargés électriquement، عندهم هادو une charge، عندهم واحد الشحنة كهربائية. هادو ما عندهمش الشحنة، l'atome et le molécule. بحال دابا او ما عندهاش l'atome، H2O ما عندهاش الشحنة، او ما عندهاش لا شارج. إذا هنا troisième écrire le symbole de l'atome d'aluminium. إذا السامبل d'aluminium هو ديما الحرف الأول يكتب ماجيسكول و بارفوا متبوع ب L. إذا هو عندنا لو سامبل ديالو هو AL. Cinquièmement, quatrièmement, proposer une représentation de l'atome de l'aluminium. Z égale à 10, le numéro atomique. Le numéro atomique est le nombre des électrons. En indiquant le nombre de charges électriques positives et des charges négatives électriques négatives اللي كاينين في النوايو. إذا ندير هنا واحد ريبريزونطاسيون ديال الاتوم، وهي هادي، هي 13 بوزيتيف وهنا عندنا 13 نيجاتيف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. يعني كاينين 13 موان، 13 الكترون، وهنا 13 شارج. شكون هما؟ شارج بوزيتيف. Cinquièmement,
l'atome d'aluminium s'ionise en donnant l'ion Al3+. إذا بحال تيقول لك s'ionise يتكهرب يولي أيون en donnant Al3+. إذا هنا l'aluminium l'atome d'aluminium تيتحول إلى Al3+. إذا اللي تيهمنا حنا هاد l'atome Al3+, ملي تيتحول Al3+, تيولي أيون positif وهو cation. Donc l'atome a perdu. Il a perdu ça combien? A perdu quoi? A perdu des électrons. Il y a فقد الالكترونات. شحال من الالكترون؟ 3. إذا Al3+. إذا خصنا نعرفو بأن l'aluminium Al هو Al. نقولو 3+, elle a perdu, plus perdu. 3, c'est 3 électrons qui sont perdus de l'atome. Quel est le nombre de charges positives contenues dans le noyau de l'ion Al3+. إذا ملي تيقول هنا خصنا نقراو هاد الجملة مزيان. لو نون دو شارج بوزيتيف. إذا ملي تنقولو شارج بوزيتيف اللي كاينين فاش؟ كاينين في النوايو. وبالنسبة لينا حنا لو نوايو ديال لاطوم راه لو ميم نوايو ديال ليون. إذا لأن النواة ديال الذرة هي نواة ديال الأيون متتغيرش. إذا شحال لا شارج؟ لو نومبر دو شارج. أنا قالك لو نومبر دو شارج هو شناهو؟ هو طروا حنا نعطيو لا شارج. لو نومبر دو شارج هو 13. هو 13. ولكن حنا نعطيو لا شارج. هو قالك لو نومبر دو شارج هو 13. حنا نعطيو لو نومبر دو شارج هو كي ان تيكالا بليس 13 او. نعطينا أكثرية تيعطيو في ليكزامان في الكونترول تيعطيو لا شارج بليس 13 او. اللي قالك لو نومبر دو شارج تقولي 13 شارج بوزيتيف. هي 13 شارج بوزيتيف اللي كاين في النوايو. النوايو ديال اش؟ النوايو ديال لاطوم هو النوايو ديال ليون. بالنسبة لي زيليكترون نو اون فا فواغ كيل اي لو نومبر دي زيليكترون كونتوني دون Al3+. شنو هو عدد الالكترونات اللي تتكون في هاد الايون؟ شحال من الالكترون عند Al؟ 13. وهاد Al شناهي؟ هي واحد الذرة فقدات 3 الكترونات. إذا 13 موان 3 هي 10. إذا يعطينا 10. إذا بي ليون Al3+ بوسيد شحال؟ الكونتيني شحال؟ 10 الكترون. كار خصنا نعرفو هادي. كار ليون Al3+ est formé quand l'atome d'aluminium a perdu 3 électrons. إذا هنا فقد الذرة فقدات باش تولي هاد ايون. غنديروها حنا 13 موان 3 تيكالا 10. إذا تلاحظوا بأن هاد Al3+ راه تكون نتيجة فقدان ذرة الألمنيوم ل3 إلكترونات ولا هنا 10. إذا 13 ها هي 13 موان 3 تعطينا 10. Question C. Calculer en colloque la charge totale des électrons contenus dans l'ion Al3+. Il a la charge totale des électrons. شحال عندهم الالكترون؟ عندو 10. إذا la charge de l'ion شنو هي؟ هي moins 10 E. moins 10 E نضربوها في 1,6. ها هي 1,6 سابوز moins 19. إذا نعطيو Q égale moins 10 E égale moins 10. On va multiplier par 1,6. تعطينا 16 10 على بويسونس moins 10. C'est moins 16. إذا moins علاش قلنا moins؟ لأن دي زيليكترون. moins 10 E. ها هي 10 هنا moins 10 E. إذا بالنسبة لينا هنا الغابيل خصنا ضروري تعرفو بأن لو نوايو ديال لاطوم هو لو نوايو ديال ليون. ولكن لي زيليكترون ديال لاطوم ماشي لي زيليكترون ديال ليون. إذا لاطوم عندو 13 ولكن ليون عندو 10. علاش؟ لأن Al3+ لاطوم ا بيردي 3 زيليكترون. بحال دابا بغينا نديرو الشيما ديال هذا خصنا نديرو 13 بليس ديما تتبقى، ولكن هادو تيوليو 10. عندنا 13 ديال لاطوم يعني Al3+ عندو 10.
يلزمنا moins 10 E. E la charge, moins c'est les électrons, وعندنا 10 électrons ديال ال. شنو la dernière question? Donner la charge globale أي الإجمالية ديال اليون A et 3 plus en fonction de la charge élémentaire E, en fonction de E, puis en colonne. إذا la charge ديال ايش؟ La charge ديال اليون عندنا دو فاصون باش نجيبوها، يا نديروها من الفورميل السامبول ديال هاد اليون، ولا نديروها اشنا هو بان لا شارج ديال اليون هي لا شارج ديال النوايو ديالو زائد لا شارج ديال لي زيليكترون، هادو لي ديال لي زيليكترون ديال اليون اللي جمعنا واش عطينا بليس 3 او، ها هي. اذا دي كي ديال اليون هي بلس 3 او، هادي لا شارج اليمونتير اون او. هاهي دابا كاين شي وحدين تيديرو كتقول لك هادي 3 بلس قلبها وزيد عليها او، اذا بلس 3 او. Puis en colombe, on multiplie E par, on va remplacer E par 1,6 10 à puissance moins 19. Il y a dit, avec Q ديال اليون il y a plus 3 E égale plus 3 fois 1,6 10 à puissance moins 19. تعطينا 4,8 plus 4,8 plus ضروري هنا plus 4,8 10 à puissance moins 19 colombe. Exercice 7, page 27. Identifie un atome. On donne la charge élémentaire E égale 1,6 10 à la puissance moins 19. Les numéros atomiques des atomes suivants. Na au sodium, Na Z égale 11. Mg, Z égale 25. Hg ou l'argent, Z égale 47. Ni ou النيكل Z égale 28. إذا هنا عطاونا العدد الذري ديال هاد الذرات. قالك لا شارج إلكتريك أي الشحنة ديال النواة ديال نوايو دان أتوم انكوني، هاد الأتوم مجهول، إيكال تساوي هنا كي نوايو 7,52 10 على بويسون موان 18 كولون. إذا بالنسبة لهنا نساوي واحد بلوس لأن النوايو لا شارج ديالو بوزيتيف. Quelle est la valeur de la charge du cortège électronique de l'atome X? هنا نقولوا لا فالور، نقولوا هنا لا شارج ديال لي زيليكترون ديال الاتوم 1. اذا بويسك l'atome est neutre, إذا le nombre de charges du noyau égale le nombre de charges des électrons. إذا هنا كانت كي دو نوايو هي plus 7,52 10 à plus moins 18 كولومب، الأخرى هي تكون لا ميم شوز وهي موان، تولي موان. إذا هنا كي ديال on a Q ديال نوايو plus 7,52 10 à la puissance moins 18 كولومبيا plus ZE. إذا الأخرى هي تكون moins ZE. إذا نغيرو هاد plus moins، هادي ديال لي زيليكترون. قلنا بأن l'atome est neutre، le nombre de charges positif égale le nombre de charges négatif ديال لي زيليكترون. Deuxièmement, quel est le numéro atomique de l'atome X؟ شنو هو العدد الذري ديال هاد الاتوم المجهول اكس؟ اش عندنا؟ نعتمدو على هادي، لو نوايو كي دو نوايو هي 7,52 10 بويس موان 18 كولومب هي بليس زد. هنا بغينا نلقاو واش زد. اذا عندنا زد ايكال زي كي ديال نوايو سيغ او ايكال نعطيوها هي بليس هنا 7,52 fois 10 à puissance moins 18 colomb sur E. Il y a 1,6 10 à puissance moins 19 colomb. هنا اش نديرو نكونفيرتيو لان زد سي ان نومبر، حيدنا بليس لان سي ان نومبر اونتي ناتوريل. اذا نحيدو موان 18 10 à puissance moins 18 نرجعوها موان 19. شنو هي؟ اش نضربو 10 à puissance moins 1 fois 10 à puissance 10 moins 1 نديرو هنا 10 à puissance moins 1 وعاودو نضربو في 10 à puissance 1. 10 à puissance 1 نضربوها هنا تولي 76,2 وهنا تولي 10 à puissance moins 19. إذا هي هادي ها هي، هنا تولي 1,6 10 à puissance moins 19. إذا هنا بالنسبة لنا فان سامبليه بار 10 à puissance moins 19 ونديرو
75,2 sur 1,6, ça t'aina 47. Le Z égale 47. Troisièmement, donnez le symbole chimique de carbone. عندنا 47. شكون هو اللي عنده Z égale 47 وهو Ag وهو l'argent. إذا le symbole ديالو هو Ag و l'argent. Quatrièmement, l'atome X perd un électron, de l'argent, perd un électron pour se transformer en ion. إذا هو بأن هاد الذرة ديال l'argent أي الفضة تفقد إلكترونا واحدا لتصبح يتحول إلى أيون. إذا هنا هاد الأيون اللي يولي واش أيون موجب ولا أيون سالب، يتولي لامبيرد يولي ان كاتيون، وهي الكاتيون أي أنه فقد إلكترونا واحدا، فقد يولي أيونا موجب. إذا بالنسبة لدوني لو سامبول دو سيت إيون، بالنسبة للسامبول شنديرو؟ نديرو سيدي لا فورميل ديال اش؟ ديال لو سامبول ديال l'atome Ag. في l'exposant شنديرو؟ في l'exposant شنديرو سي لو نومبر d'électrons هو 1 suivi par le signe positif. إذا تولي هو Ag plus. هنا perdu. ديما نديرو في ليون ديما نديرو Ag وتنضيفو هنا في l'exposant تنديرو النومبر دي زيليكترون. عندنا 1 وعندنا perdu هي plus لأنه أيون positif perdu des électrons. B. Quelle est la valeur de la charge du cortège électronique de cet ion? On a la valeur de la charge ديال les électrons de l'ion. La charge de l'électron de l'ion قلنا بأن في الاتوم قلنا بأن لو نوايو ديال l'atome هو لو نوايو ديال الإلكترون، ولكن les électrons لا ديال ليون. إذا نمشيو هنا لا فالور، هنا قلنا لا فالور دو كورتيج عندنا شحال من الإلكترون هذا؟ هاد كي بلس. إذا لاتوم عنده 47 Ag plus combien d'électrons؟ إذا هاد ليون هو أن هاد لاتوم 47 a perdu un électron. إذا نحيدو منو إلكترون، 47 موان 1 عطينا 46. إذا هذا عنده 46 اش إلكترون. إذا شنا هي لا شارج électronique de cet ion؟ غتولي اش moins 46 E. إذا لا شارج électronique de cet ion هي Q égale moins 46 E. علاش؟ لأن 47 moins 1 هي 46. إذا دو 46 إلكترون. اش بقى لينا؟ لا شارج دو سيت إيون. لا شارج دو ليون هي هادي، هي لا شارج دو ليون. لا شارج دو ليون هي شنو هي بلس او ولا بلس 1 او. إذا لا شارج دو سيت إيون هاد Ag بلس هو ليون هو بلس او. La fin de cet exercice. Au revoir.